Bonjour la compagnie, j'espère que vous allez bien. Vous êtes les bienvenus chez Cuisine Malia. Aujourd'hui, je vous propose une recette de soufflé au blanc de poulet. Suivez-moi à la cuisine, on va voir ensemble les ingrédients. Alors, il vous faut deux yaourts, de la farine, un verre d'huile d'olive, un œuf, un verre d'eau, deux cuillères à soupe de vinaigre, de la levure boulangère, de beurre, de fromage carré, deux blancs de poulet, un oignon, du persil, une tomate, un poivron. Les épices, il vous faut de coriandre, de poivre noir, de l'ail, de paprika et de sel. J'espère que j'ai rien oublié. Tout ce que ça concerne la recette, vous allez le trouver au barre d'infos. Et je vous signale, cette recette, vous n'êtes pas obligé de mettre tout ce que moi j'ai mis comme farce. Vous pouvez remplacer le blanc de poulet avec la viande hachée. Vous pouvez mettre des légumes. Qu'est-ce que vous souhaitez, qu'est-ce que vous voulez. On va commencer tout d'abord la recette. En premier, je prends une poêle et j'ai mis tout ce que ça concerne la farce. Donc, je mets le blanc de poulet, l'oignon, d'huile d'olive. Après, j'ajoute mes épices. Et une fois que c'est prêt, je le mets sur le feu à revenir pendant 15 minutes. مرحبا بكم الناس الكل في كوجينة مليا. اليوم أصحابي وحبابي باش نحضروا مع بعضنا سوفلي بالدجاج. وصفة يحبوها كبار وصغار. أشنو يلزمنا للوصفة متاعتنا؟ عنا أصدر دجاج ورحيته، عنا رأس بصل مع دنوس كعيبة طماطم، قرن فلفل ولفاح كيما تحبوا أنتم وتشتهوا تحبوا تحطوا لفاح متاعكم كيما مستنسين، وإلا تحطوا لفاح حطيت وين أنا حطيت دابل وحطيت ثوم وفلفل أكحل وملح وطماطم معجونة ومع كعيبة الطماطم هذيك الخضرة باش ما نمرقش. هذيك علاش حطيت كعبة طماطم خضرة باش ما نمرقوش وباش نعرجوهم هذوما كل على النار ومعاهم شوية مع الدنوس وزيت زيتون بالطبيعة. الفلفل الأحمر اختياري، تحبوا تحطوا حار وإلا حلو ولا تنجموا تعوضوه بالهريسة. ولهنا باش ناخذ وباش نخلط العجينة متاع السوفلي، عنا الياغورت، الماء، خل، ملح، خميرة، كعيبة متاع بيض، باش ناخذ الأبيض وحده والأصفر وحده ونخلط الخليط حتى نتحصل على عجينة. وماذا بيكم تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تنجحوا، خاطر السر متاع نجاح الخبز هو لهنا، باش كانت التخليط هذه عندها دور كبير ياسر في نجاح الخبز متاعكم متاع السوفلي. تبعوا الوصفه من الاول حتى الاخر. D'autre part, dans un saladier, j'ai mis les deux yaourts, la levure, j'ajoute mon verre d'eau ainsi que mon demi-verre d'huile d'olive. Et cette étape, elle est très importante, mes amis, pour réussir votre pain farci. Une fois que j'ai bien mélangé les deux yaourts et la levure ensemble, j'ajoute maintenant le blanc d'œuf et je mélange. Et à la fin, j'ajoute le sel et la farine jusqu'à ce que j'obtiens une pâte. Et le yaourt متاعكم يلزم يكون طبيعي من غير سكر ويلزم تخرجوه قبل بسويعة ولا سويعتين من الفريجيدير قبل ما تحضروا الوصفة متاعتكم. كما ريتوا لهنا نخلط بالكدا بالكدا الخميرة والياغورت مع بعضهم، المرة الأولانية والزيت والخل بالكدا بالكدا، ومن بعد نزيد الفارينة بشوية بشوية، والملح راهو نحطوه بعد ما نخلطوا الياغورت والخميرة مع بعضهم ونحطوا مغرفة الفارينة باش تخلط الخميرة كما يلزم، ومن بعد نحط الملح، ما نحطوش من الأول راهو يخليكم الخميرة العجينة بتاعتكم ما تطلعش بالكدا. باهي الفرينة الحقيقة ما عنديش لها ميزان، كعبتي الياغورت وكاس الماء هذيك الصغير الحال اللي خلطنا به الخميرة، معناتها نجمو نستعملو كيلو، نجمو نستعملو 700 غرام، ما نجمش نعطيكم بالضبط كل الفرينة راهي كيفاش، فهمتوا؟ ونبدو نلم العجينة بتاعي بشوي بشوية، الفرينة جامي تحطوها فرد مرة، معناها باش تفهموا أنتم كي تبدأوا تعجنوا بيديكم تفهموا كيفاش باش تزيدوا للعجينة بتاعتكم الفارينة وبشوي بشوي حتى تحصلوا على عجينة لينة. Un conseil à vous donner, mes amis, il ne faut pas mettre votre farine tout à la fois. Il faut ajouter fur à mesure. Jusqu'à vous obtenir une pâte pas trop dure.
العجينة لهنا تلمت وخليناها طرية شوية، وتنقول لكم معلاش خلوها طرية وما تكونش فرد مرة يابسة معناتها، وباش نحضروها للخبز. لهنا باش نحطوا الزبدة، والزبدة تكون من نوعية الزبدة الباهية، يعني الزبدة المزيانة معناها فيهاش الماء، ما هيش مارغرين. راهو كان تاخذوها مارغرين يعني كاينكم زدتوا الماء للعجينة بتاعتكم، وهنا تولوا عاد زيد الماء زيد دقيق، وتردوا بالكم الزبدة. وإذا كان ما عندكمش الزبدة متوفرة نجموا تعملوا بالزيت، أما ما تكثروش، معناها تعملوا بالزيت زيتونة أما ما تكثروش، أما هي راهي المستحسن تكون بالزبدة، وتبدو تعجنوك الزبدة بالكدا بالكدا، والعجينة بتبيعتها مش تولي طرية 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 للآخر. Voilà mes amis, maintenant je commence à pétrir la pâte en ajoutant petit à petit de beurre et de la farine. وريتو لهنا علاش خليتها طريه العجينه نتاعي، باش نجم نزيدها الفارينه، وفك زيدين الفارينه والزبده بالطريقه هذه، معناها الخبزه نتاعتنا مش تجينا كانها ميل فاي، وتجينا مزيانه برشا وهشوشه، معناها حاجه مزيانه على الاخر. يعني راهي معناها نحط بالطريقه هذه باش الفارينه احنا خلطنا الفارينه الاولانيه لهنا ماهيش باش تتعجن ياسر وفارو بالزيت، نبدو نزيدو الزبده والفارينه ونبدو نفس الطريقه اللي عجنت بها المره الاولانيه، ونبدا باش نعجن العجينه نتاعي وباش الزبده تدخل بالكدا بالكدا في العجينه ويجيكم الخبز مزيان. هذيك علاش ما نجموش محسوب نعملو بالزيت، في صورة ما عندكمش تنجموا تعوضوا بالزيت، أما راهو الوصفة هذه المستحسن تكون بالزبدة. Et c'est très important de pétrir votre pâte de cette façon pour réussir votre recette de pain farci ou de soufflé. Pour un kilo de farine, j'ai utilisé 150 g de beurre. Et cette recette de soufflé, elle est pour 20 personnes. على كيلو فارينة حطيت 150 غرام زبدة، والوصفة هذه صحابي وحبيبي راهي لعشرين واحد، معناها ما شاء الله مش نعملوا كمية كبيرة برشا برشا بالكيلو متاع الفارينة. وماذا بكم كي يبدو عندكم الضيوف باش تحضروا الوصفة هذه بالذات، تختاروا الفارينة المزيانة، يعني راهي عندها دور كبير في الوصفة، مش معناها ساعات انتم هما ما نجحتوش، ساعات الفارينة تكون ماهيش باهية والخميرة زادة كيف كيف. سر نجاح اي خبز باش تحضروه راهو الفارينة والخميرة، هما اللي عندهم دور كبير ساعة قبل كل شيء ومن بعد الطريقة اللي باش تحضروا بها، اما تبقى ديما الخميرة والفارينة عندهم دور كبير في نجاح الوصفة. بعد 20 دقيقة محسوب عجنين للخبز متاعنا، ناخذ البلاتو ندهنه بشوية زيت زيتونة ونحط فيه العجينة ذيكا ونغطيها ونمشي نتفقد أكل حشو اللي حطيناه على النار. Voilà mes amis, ma pâte elle est prête. Je prends un plateau, je l'étale avec un peu d'huile d'olive. Je mets ma pâte dedans, je le couvre, je le laisse se reposer pendant 20 minutes à peu près. Et après, on va vérifier notre farce qu'on l'a mis sur le feu. العجينة خلوها ترتاح على الأقل 20 دقيقة ونمشي نتفقدوا الفارس اللي حطيناها على النار. Voilà mes amis, on va vérifier notre farce. Comme vous voyez, elle est presque prête. نتفقدوا لهنا الفارس اللي حطيناه على النار، كيما شفتوا محسوب طبط. انا في اول فيديو حطيت كعيبه نتاع طماطم كعب باش ما نزيدش الماء، في صورة ما حطيتو كان طماطم معجونه معناها تزيدوا مغرفتين ثلاثه ماء باش الطماطم تتحل بالكدا وتعطي مفعولها مع الفواح كيما يلزم. باش تحضروا الفارس راهو تنجموا تعملوا اي حاجه تحبوها انتم تشتهوا، مثلا الدجاج تنجموا تعوضوه باللحم المفروم، نجموا تعملوا كان الخضره وكهو. المهم والاهم هو العجينه نتاع الخبز تكون ناجحه، ومن بعد تتصرفوا في الحشو نتاع السوفلي نتاعكم كيما تحبوا. Une fois ma farce elle est prête, je prépare mon plateau, je l'étale avec un peu d'huile d'olive et on va commencer notre recette. Et au même temps, j'allume mon four à 180 degrés. شعلت الفور على 180 درجة ودهنت البلاتو بشوية زيت زيتونة ونتفقد العجينة نشوفها خامرة ولا لا، يلزمها تكون بالطريقة هذيك باش تبدو تحضروا الخبزات متاعكم. راهو إذا كان العجينة ما هيش خامرة بالكدا راهي الخبز متاعكم يجيكم كيما نقولوا احنا ملبد وفيه البيبا ياسر وما هوش مزيان، باش نبدو متفاهمين.
والعجينة نبدأ ناخذ بشوية بشوية، ما ناخذش كل فرد مرة، ونبدأ نقصهم مرسويات صغار كيما تحبوا انتم تشتوا، تحبوا الخبزة تكون كبيرة وإلا صغيرة. المستحسن هو تعملوا الخبزة تكون صغيرة باش اللي ياخذ يحب يزيد بعد يزيد، يحب يكفي يكفي، معناها باش ما يكونش فما تبذير، وأزين وخير وأفيد زاد كيف كيف. لا ميزامي جو برون مي بولات une farine et je l'étale avec mon rouleau. Puis je rajoute une tranche de fromage au milieu de la pâte. بعد ما حليت العجينة بالرولو ولا بيدكم كيما تحبوا انتم، نحط ترانش متاع جبن، واي نوعية راهو متاع جبن، مشكم بالضرورة باش يكون جبن هذا، ونحط داك الحشو في الوسط، ونحاول باش نسكر الخبزة من غير ما نسخها ومن غير الحشو ما يخرج على الجناب. Une fois que je mets le fromage au milieu, je rajoute une quantité de la farce au milieu de la feuille de pâte. Puis, je la referme en formant une boulette farcie. وماذا بكم الخبزة متاعتكم وقت تحطوا الحشو فيها ما تخلوش الصوص تخرج على اليمين وعلى اليسار وتكون مسخة، وقت تحطوها تيب تتحرق هك الصوص هذيك ومنظر الخبزة متاعتكم يجيكم مش مزين. حاولوا باش تكون بالضافة وعفافة وتحطوا على حسب العجينة اللي حليتوه، يعني كان حبيتوا خبزة كبيرة تحطوا أكثر، لهنا حطيت مقدار مغرفتين متاع الأكلة وحطيت معاها الجبن هذاك فيه البركة، وتطيب الخبز على راحتها وتشوفوا وقت الطيب تكون مزيانة على الآخر عليها. Une fois que j'ai préparé mes plateaux avec mes boulettes et pâtes, je l'étale avec le jaune d'œuf, j'ajoute des graines de sésame et je le mets au four à 180 degrés pendant 20 minutes. Et on va commencer avec le premier plateau que j'ai préparé. البلاطوات نتاع الخبز حضروا، دهنت تو الخبزات بالاصفر نتاع البيض، زدت عليهم جلجان وباش نحطوهم مده 20 دقيقه في الفور، وديما نبدو نحضروا ونحطوا في الفور الخبزات اللي حضرناهم الاولانيين، يعني البلاطو الاولاني اللي حضرناه هو نحطوه الاول ومن بعد نسيد سويت. وراهو تنجموا تحطوا جلجلان، تنجموا ما تحطوش، تحطوا اي نوعيه نتاع زريعه اللي تحبوها انتم وتشتهوها. انا مش نحطهم 20 دقيقه، ما يردوا بيكم تنجموا الفور بتاعكم انتم اكثر ولا اقل، تردوا بيكم على الخبزات وانت تشوفوهم طابوا تخرجوهم من الفور. Voilà mes amis, après 20 minutes de cuisson, notre plateau de soufflé est prêt. بعد 20 دقيقه الخبز نتاعنا حضر، خبز مزيان ياسر، سوفلي ما نحكيكمش ريحته فيحه في الدار، ما نحكيكمش نودكم ولا نشهيكم، وصفة ممتازة ياسر، وخاصة كي تبدأ العائلة من موما ونحضروا الحكاية هذوما، راهو ما فيهمش تعب بكل بكل، وتتلم عليهم الكبار والصغار، وحاجة مزيانة نزيدوا سلطة، نزيدوا شربة، نزيدوا نحبوا، احنا نحبوا نخلوا كيما هكيك ونزيدوا سلطة وكهوة، معناها فطور تحفون برشا خاصة كي تبدأ العائلة من موما. Voilà mes amis, on va couper ce pain ensemble et on va voir comment elle est. C'est une recette, elle est très facile à préparer, ça prend pas beaucoup de temps, elle est magnifique. Les enfants, ils adorent cette recette, on ajoute une salade, c'est parfait. Voilà mon fils qui l'a pioché un morceau, tellement qu'il y a l'odeur à la maison, c'est magnifique, je vous assure. Ça prend pas beaucoup de temps aussi de le préparer.
Et surtout lorsqu'on est en famille, on prépare des recettes comme celle-là, c'est parfait. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer, cette recette de soufflé. N'hésitez pas à vous abonner, à partager la vidéo avec vos amis et la famille. Mettez la cloche en marche pour que ne vous ratez pas mes recettes et mes idées. Si vous voulez me contacter sur Instagram, Facebook, c'est Cuisine Malia. Je vous souhaite une bonne soirée et à bientôt. صحابي وحبيبي الخبز متاعنا حضر حاجة مزيانة برشا ووصفة خاصة تصلح لنا في رمضان وقت نبدو صايمين وما نيش ديما ديما باش نبقوا نحضروا البريك نحضروا حاجة أخرى وحاجة خفيفة وكم تشوفوا الخبز من داخل فارغ ما فيش البابة بكل حاجة مزيانة برشا وصغيرات يحبوها والكبار زادة كيف كيف الوصفة ذي نحضروها كي نبدو ملمومين مع العائلة مع الأصحاب والأحباب معناه حاجة تشرف وحاجة ما تتكلفش وما تطلبش الحقيقة برشا وقت باش نحضروها إن شاء الله عجبتكم الطريقة وإن شاء الله تجربوها وانتم ملمومين مع العائلة والأصحاب والأحباب إذا كان عجبتكم الطريقة ما تنسيوش تبارتجوا الفيديو وتحطوا الكومنتير تحطوا النقوز يمشي باش أي وصفة توصل لكم إذا كنت تحبوا تتصلوا بي على الانستغرام وإلا الفيسبوك راهو كوزين مالية وأي سؤال بصدر رحب نجاوبكم تبقوا على خير وفي أمان الله.